السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نبدأ معكم سلسلة الدروس ديال مراجعة اللغة الفرنسية بالنسبة للناس اللي عندهم باك ليبر، أو حتى بالنسبة للناس اللي غادي يخدموا الامتحانات ديالهم داخل أو الفروض المحروسة داخل القسم. غادي نبداو ان شاء الله لو رومان ديالنا ولا لو كونت فيلوزوفيك ديالنا اللي كيتكون من 30 ديال لي شابيتر، 30 ديال الفصول، 30 شابيتر. غادي نبداو ان شاء الله. قلنا العنوان ديال لو كونت فيلوزوفيك ديالنا هو كونديد او لوبتيميزم. Le genre littéraire dialo هو un conte, c'est un conte philosophique. Bien sûr, l'auteur هو فولتير، ولا سميتو الحقيقية اللي هي فرانسوا ماري أغوي دي فولتير، يعني تيتسمى فولتير، ولا اللقب لو سورنون ديالو هو فولتير. الوغ ندخلو نيشان لاناليز ديالنا اللي غادي نديرو. لو بروميير شابيتر اللي كنسميوه لانسيبيت، لانسيبيت. الوغ العنوان اللي عندنا هنايا ديال هاد لانسيبيت اللي هو الجزء الاول اللي كيبدا به اي رومان، اي روايه، داك المقدمه تنسميوها لانسيبيت. وغادي نعرفوا شنو هما هاد لي كاركتيرستيك، او شنو هما هاد باردون، ولا شنو هما هاد المميزات ديال هاد لانسيبيت اللي غادي نشوفوه هنايا في ديال كونديد. الوغ غادي نبداو على بركه الله. الوغ عندنا لو تيتر اللي عندنا هنايا هو كومون كونديد fut élevé dans un beau château et comment il fut chassé, dit celui. Alors هنا تيقول لنا كيفاش، يعني لو تيتر ولا العنوان ديال هاد لو شابيتر هو كيفاش كونديد تربى وكبر في هذاك دون ان بو شاتو، فواحد لو شاتو، فواحد القصر اللي هو واحد القلعه، وواحد لو شاتو اللي هو كبير بزاف، واحد القصر اللي هو كبير، و un beau château، يعني واحد لو شاتو اللي هو زوين. et comment il fut chassé de celui، كيفاش تطرد منه. alors غنبداو. il y avait en Westphalie, dans le château de monsieur le baron de Tenderton-Trunk, un jeune garçon à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. Sa physionomie annonçait son âme. Elle avait le jugement assez droit, avec l'esprit le plus simple. C'est, je crois, pour cette raison qu'on le nommait Candide. Alors, هنايا تيهضرنا على بعدا لو lieu. إلا بغينا نقولو où ça se passe l'histoire غنقولو il y avait en Westphalie. هنا Westphalie، le lieu هو Westphalie. Dans le château, bien sûr, plus précisément، يعني بواحد الشكل مدقق بالضبط في لو شاتو ديال مسيو لو بارون، مسيو لو بارون دو تندرتون-ترونك. يعني هذا اسم يعني ديال هاد المدينه ولا ديال هاد المنطقه سميتها تندرتون-ترونك. يعني كونديد كبر في ويستفالي، وبالضبط في لو شاتو ديال مسيو لو بارون ديال تندرتون-ترونك. ان جون غارسون، هنا دابا غيبدا لا ديسكريبسيون ولا الوصف ديال كونديد. قال لي c'est un jeune garçon à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. يعني هاد لو جون غارسون واحد الشاب اللي يعني الطبيعه عطاتو يعني لي مور لي بلو، شنو قال لنا هنايا؟ لي مور لي بلو دوس، يعني بالفطره بالطبيعه عطاتو واحد يعني واحد الاخلاق، واحد الطبيعه اللي هي ناعمه، اللي هي واحد الانسان اللي هو ناعم، اللي هو مسالم، اللي بغينا نقولوا. وهنا كاين واحد فيغور دو ستيل ان جون à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. كاين هنا l'hyperbole. alors تندوزو sa physionomie annonçait son âme. هي ملي تنقول بحال اللي تنقولوا سيماهم على وجوههم، يعني تنقولوا لا فيزيونومي ديالو، يعني الهيئه ديالو كتبين لينا الروح ديالو، يعني كتبين لنا كيفاش داير هو. يعني ملي كتشوف الهيئه ديالو وجهه، يعني باختصار هو سيماهم على وجوههم، يعني كتبين هذاك لو كاركتير ديالو. il avait le jugement assez droit، كان شي حد اللي هو كما تنقولوا دروه، يعني النيشان. avec l'esprit le plus simple،
يعني واحد ليسبري لي سامبل، يعني نيشان وسامبل وما فيش هذا. سي جو كخوا، وهنا كاين لانترفونسيون ديال فولتير في هاد لا بارتي هادي، يعني كاين التدخل ديال الكاتب تيقول لنا سي جو، يعني على هاد الشيء قال لك جو بونس ولا جو كخوا، كنظن باللي على هاد الشيء سماوه كونديد، باسكو الا جينا نهضروا على الكونديد، كونديد هنايا ما تنهضروش هي على السميه، عندها معنى، عندها معنى، ومن اجل ذلك تسمات ربما حتى الاسم ديال لو كونت كامل على داكشي تسمى كونديد. كونديد شنو كتعني في اللاتينيه؟ كونديد كتعني واحد لا بيرسون اللي هي نايف، واحد الشخص اللي هو ساذج، اللي تيتيق، اللي كنقولوا شي واحد تنقولوا نيه. دونك فوالا. الوغ قالك هنا كاينه لانترفونسيون ديال فولتير كما قلت لكم، اللي تيقول على هادشي تسمى جو بونس، يعني كنظن على هادشي سماوه كونديد. Les anciens domestiques de la maison soupçonnaient qu'il était fils de la sœur de monsieur le baron et d'un bon et honnête gentilhomme du voisinage, que cette demoiselle ne voulait jamais épouser parce qu'il n'avait pu prouver que 71 quartiers et que le reste de son arbre généalogique avait été perdu par l'injure du temps. Ça veut dire quoi? يعني هنا ملي تنقولوا قال لك لي زونسيان دوميستيك، شكون هما لي زونسيان دوميستيك؟ يعني الناس اللي خدامين في هذاك لو شاتو، داكوغ، الناس سورتو الناس القدام اللي خدامين في داك لو شاتو، تيقولوا باللي راه كونديد راه واقيلا هو ولد اخت هذاك مسيو لو بارون، وباللي راه هذيك كونديد ما كانش باغي يتزوج باه. علاش؟ لحقاش ما قدرش انه يبين ليهم ولا يعني يبرهن ليهم باللي راه حتى هو من واحد العائله، ما قدرش يبين لهم باللي الشجره العائليه ديالو راه عندها راه عريقه الى اخره. هنا كاين واحد الميساج ديال يعني ديال فيه واحد النوع ديال لا كريتيك، ولا واحد النوع ديال النقد النبلاء، خاصه النبلاء يعني اللي يعني ما تيبغوش ان بناتهم يتزوجوا من الناس اللي ما كيكونش عندهم يعني واحد العرق واحد الى اخره. الوغ غادي نمشيو لوطخ باراغراف. قال لنا مسيو لو بارون، هنا غادي تبدا لا ديسكريبسيون او لا الوصف ديال مسيو لو بارون. Monsieur le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. Monsieur le baron هو كان من يعني من الناس اللي كانت عندهم واحد القوة، يعني واحد لا بويسانس في لا ويستفالي، في هذيك لا ريجيون، في داك المنطقة. كانوا من الناس اللي عندهم كلمة، اللي كانوا ماشي عندهم كلمة يعني كلمة ديالهم مسموعة، ولا شي واحد اللي يعني عنده واحد المكانة في هذيك البلاصة. Alors, monsieur le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. كاين هنا واحد لا فيغور دو ستيل، باش نقولوا monsieur le baron était un des plus puissants. ديما ملي تشوفوا داك لي plus puissants، le plus beau، le plus etc، كتعرفوا بلي تما كاين لا فيغور دو ستيل تنسميوها ليبربول. فوالا. alors قلنا كار علاش كان هكا، علاش pourquoi monsieur le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. تيقول فولتير بكل تهكم car son château avait une porte et des fenêtres. يعني لان يعني كان هو بويسون، كانت كلمته مسموعه غير حيت كان عنده في القلعه ديالو كان عندها باب وشراجم، يعني كيتهكم، يعني انا راه ما كاين ماشي يعني هذاك لا بويسونس، داك القدره اللي كانت عنده في هذيك المنطقه راه ماشي يعني كيستاهلها بالضرورة، فقط حيت لاباس عليه. وهنا كيكريتيكي عاوتاني لا مونطاليتي ديال الناس في داك الوقت، وفي هذاك ليبوك كينتقد النبلاء، وحتى لا مونطاليتي حتى ديال الناس، حتى ديال الفقراء، لحقاش غندخلوا غادي نزيدوا مازال في الاناليز، ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو، وما بغيتش نمشي بزاف في هاد الاناليز هادي، لحقاش سينو غادي نتعطلوا، غادي نطول عليكم لا فيديو بزاف. ولكن نقدر نقول لكم انه كاين هنا واحد النوع ديال سكون ابل ليروني، يعني واحد التهكم، واحد السخريه، كيتهكم وكيقول بلي يعني هذاك لو بارون راه سي فغي راه ماشي بويسون حيت هو بويسون، حيت هو قادر، وحيت هو عنده، لا غير حيت لاباس عليه، وحيت لو شاتو ديالو عنده فيه باب وشراجم. يعني sa grande salle même était ornée d'une tapisserie.
توجور كما قلت دائما هنا كاين واحد لا ديسكريبسيون لهداك لو شاتو ديالو. Tous les chiens de ces basses cours composaient une meute dans le besoin. Ces palefrenies étaient ses piqueurs. Le vicaire du village était son grand aumônier. Il appelait tous Monseigneur. Il riait quand il faisait des contes. Voilà, هنا كاين la description ديال toujours ديال monsieur le baron اللي تنقولوا ملي كلهم تيعيطوا عليه. Il appelait tous Monseigneur. كلهم تيعيطوا عليه في الفيلاج، كلهم تيقولوا ليه Monseigneur يعني سيدي. Il riait وتيضحكوا من تيعاود لهم دي كونت، تيعاود لهم نكات ولا قصص تيضحكوا. علاش؟ بحال ملي كيكون شي حد شي واحد اللي كتحترمو بزاف واخا ولا كتخاف منه واخا يعاود لك شي نكته واخا تكون ما كتضحكش كتضحك. فوالا كاع هادشي في واحد لا ديسكريبسيون ولا واحد الوصف اللي هو في محشو بالسخريه والتهكم. ومن طبيعه الحال فولتير هنا كيتهكم خاصه ماشي بالضروره بالاشخاص. هو انا الاشخاص هنا هاد لي بيرسوناج ولا الشخصيات خداهم غير كمثال باش يتهكم اولا باش يسخر ولا باش ينتقد هذيك داك المبادئ اللي كانت في داك الوقت، خاصه المبادئ ديال النبلاء وديال الناس اللي البورجوازيين في هذاك الوقت. الوغ هنا دابا سالينا مع مسيو لو بارون، غنمشيو مدام لا بارون وغتبدا الوصف ديال مدام لا بارون. قال لنا مدام لا بارون كي بوزي انفيرون 350 ليفر، يعني مدام لا بارون كتوزن انفيرون كتوزن تقريبا واحد 350 وي واحد 350 كتاب. هنايا دائما كاين واحد نوع من السخريه كما قلت، هذا واحد ستيل ديال فولتير، هذا ستيل ديال فولتير انه دائما كيعتمد على السخريه في الكتابه ديالو. كاين واحد السخريه والتهكم من الشخصيات، ماشي للشخصيات في حد ذاتها وانما كيتهكم بالنبلاء وبالمبادئ ديالهم والافكار ديالهم الى اخره. الوغ قلنا فوالا هنا قال لك مدام لا بارون كي بوزي يعني كتوزن environ 350 livres, s'attirait par là une très grande considération et faisait les honneurs de la maison avec une dignité qui la rendait encore plus respectable. كيفاش يعني كيفاش هنايا تيقولنا بلي راه هذيك لا بارون اللي كتوزن 350 كتاب راه عندها قيمه في هذاك لو شارتو وراها تري كونسيديرابل، ويعني كلشي كيحترمها وكلشي داير لها الف حساب. فوالا نمشيو دابا لبنتها اللي هي صافي كونيغوند، وغيبدا يوصف لينا عاوتاني واحد يبدا يدينا لا ديسكريبسيون لا في اللي هي صافي كونيغوند اللي سميتها كونيغوند اجي دو 17 ans، يعني العمر ديالها 17 ans 17 عام. était haute en couleur, fraîche, grasse, appétissante. هادو ce sont des adjectifs. يعني haute en couleur تيوصفنا لا كولور ديالها كيفاش دايره، فريش يعني طريه انا بغينا نقولوا، غراس نقولوا غليظه طريه بحال هكا، ابيتيسونت يعني كتفتح الشهيه. لو فيس دو بارون يعني ما عطاناش بزاف، ما وصفش لنا بزاف هاد لي بيرسوناج بزاف، المهم غير اشارات وصافي. لو فيس دو بارون مشينا للولد لو بارون. لو فيس دو بارون paraissait en toute digne de son père، يعني ما كيختلفش بزاف على باه. Le précepteur Pangloss هنا غنبدا يهضر لنا على le précepteur Pangloss او لا le maître او لا le professeur الاستاذ Pangloss اللي هو من les personnages principaux او لا من الشخصيات الرئيسيه في هذه l'œuvre. Alors le précepteur Pangloss était l'oracle de la maison. هاد le précepteur ولا le professeur قال بلي راه كان هو الوحيد ديال الدار. Et le petit Candide écoutait ses leçons avec toute la bonne foi de son âge et de son caractère. يعني هذا البروفيسور كان هو الوحيد ديال الدار. نقدروا نقولوا حتى هي فيها واحد النوع ديال ليغوني، كاين واحد لا كريتيك، كاين واحد لي بيربول حتى هي يعني واحد ليكزاجيراسيون، واحد لامبليفيكاسيون، التضخيم في المعنى، يعني واحد كيفاش غنقول لكم
Qu'une figure de style بس من كنقولوا le professeur Pangloss c'était l'oracle de la maison راه كان هو الوحي ديال الدار هو لو بروفيسور كان غير كيقريهم ولكن وصفوا بلي هو l'oracle de la maison يعني هنا كاين واحد لومبليفيكاسيون تضخيم في المعنى وكاين l'hyperbole comme figure de style. Et le petit Candide, bien sûr, le petit Candide, écoutez, quand il se met, le petit Candide, quand il se met le doros de Monsieur Pangloss, le professeur Pangloss, avec toute la foi, la bonne foi, يعني بنية صادقة وكاع داك الكاركتر الزوين ديالو داك النية الصافية ديالو يعني كان كيتصنت وصافي كان كيتصنت بكل ما يملك من حس يعني لهاد بونغلوس يعني كان كيتصنت وكيصدق. Pangloss, شنو كانت يدير هاد بونغلوس هذا Pangloss enseignait la métaphysico-théologosmo-clonigologie المهم شي حاجه بحال هكا. il prouve المهم هو كان تيقري بزاف ديال لي ديسيبلين. بونغلوس كان تيقري بزاف ديال لي ديسيبلين يعني ماشي كان تيقري لا فيلوزوفي الفلسفه العلوم التجريبيه الى اخره الميتافيزيقيا الى اخره. il prouvait admirablement qu'il n'y a point d'effet sans cause et que dans ce meilleur des mondes possibles, le château de Monsieur le Baron était le plus beau des châteaux et Madame la meilleure des baronnes possibles. أشنو هو المبدأ الرئيسي ولا اللي تيدافع عليه ولا النظرية اللي تيدافع عليها بونغلوس يعني تقريبا في الرواية كاملها أو في الحكاية كاملها حيت حكاية ما نقولش على ان رومان سي ان كونت. قلنا لو شاتو دو مسيو لو بارون قال لك هو دائما كان يعني متفائل اكثر من اللازم وكان فيما كانت كتوقع شي حاجه دائما كيفسرها واحد التفسير اللي هو ايجابي محض يعني واخا تكون في قمه السلبيه واخا يكون هذاك في قمه التعاسه وقمه هذا كان دائما هو تعطي واحد التفسير اللي هو ايجابي واحد التفسير اللي هو اوبتيميست لهذيك الاحداث اللي كانت كتوقع. او من طبيعه الحال شنو كان كيقول بونغلوس اونسيني فوالا il pouvait admirablement effet فوالا كان تيقول بلي يا با ديفي سون كوز يعني ما كاينش شي اثر من غير ما يكون عنده سبب او لا ما كاينش نتيجه من غير ما يكون عندها سبب فوالا. وهذه شي حاجه اللي هي بديهيه حيت كاين واحد النوع ديال السخريه دائما من طرف فولتير يعني ما تيقريش ماشي شي حاجه اللي ما كيعرفوهاش شي حاجه كيعرفوها الناس ماشي شي حاجه اللي جديده يعني. وكان تيقول بلي لو شاتو ديال مسيو لو بارون مونسينيور لو بارون كان لو بلو بو دي شاتو كان احسن يعني كان عاوتاني هنايا لي بيربول كان احسن شاتو في الدنيا يعني احسن القصور. و مدام لا بارون قال لك اي مدام لا بارون هي احسن البارونات احسن يعني لا ميور دي بارون بوسيبل يعني كاين واحد لي بيربول واحد ليكزاجيراسيون واحد لومبليفيكاسيون حتى تضخيم ديال المعنى يعني تيزيد فيه بلا قياس. وبالتالي كيعطينا واحد لا فيغور دو سي اللي هي لي بيربول. دائما هاد ليكستري هذا او هاد الشابيتر عامر بزاف بلي بيربول. الوغ شنو كيقول لنا اونتر غيومي بين معقوفتين وهذا يعني داكشي تيقول بونغلوس il est démontré disait-il que les choses ne peuvent être autrement car tout étant fait pour une fin tout est nécessairement pour la meilleure fin. يعني هو كاع داكشي اللي تيوقع راه دائما راه كيوقع حيت شنقول لكم الدرب حيت باش في الاخر يعطينا واحد النتيجه اللي هي زوينه واحد النتيجه اللي هي ايجابيه. بون شنو قال لنا هنايا remarquez bien que les nez ont été faits pour porter des lunettes. قال لك ردوا البال هنايا فولتير كيتحكم بواحد الشكل كبير على بونغلوس وعلى الفلسفه ديال بونغلوس. قال لك ردوا البال مزيان وشوفوا راه النيوفات داروا باش يهزوا النظاظر يعني ماشي داروا هكاك النتيجه انهم تيهزوا لنا النظاظر. aussi avons-nous des lunettes voilà. Les jambes sont visiblement instituées pour être chaussées. ورجلين راهم داروا باش يتلبسوا لهم التقاشر. Et nous avons des chausses voilà. Les pierres ont été formées pour être taillées. يعني الحجر دار باش
باش يتبرد voilà نقول لكم. Et pour en faire des châteaux في الآخر باش نبنيو منهم لي القصور. Aussi plutôt aussi Monseigneur a un très beau château. Le plus grand baron de la province doit être le mieux logé. يعني هنا بداتي كيفاش تيهضر يعني بونغلوس على لو شاتو على القصر وعلى لو بارون قال لك هو le plus grand baron de la province. يعني لو بارون عنده هو احسن بارون وهو اكبر بارون في العماله كلها. يعني دائما كاينه لي بيربول. Et le cochon étant fait pour être mangé. يعني الخنازير دارت باش تتكل. هذا دابا بحال نقولوا فولتير كيتهكم وكيسخر بشكل كبير على الفلسفه يعني كيوصف الفلسفه ديال بونغلوس ولا لا فيلوزوفي دو بونغلوس تيوصفها بالتفاهه وبالبديهيه شي حاجه اللي بديهيه يعني كيشدها يدير. Alors nous mangeons du porc toute l'année. Voilà. Par conséquent, ceux qui ont avancé que tout est bien, on dit une sottise. Voilà. Une sottise. Voilà. Il fallait dire que tout est au mieux. Voilà, هذا le principe ديال la philosophie de Candide. يعني تيقولنا دائما باللي راه حنا dans le meilleur du monde في احسن يعني في عالم ديالنا هو احسن عالم كاع اللي تيوقع باش في الاخر تكون احسن نتيجه. يعني اللي تنسموه بالتفاؤليه ولا التفاؤل فلسفه التفاؤل ولا اللي بالفرنسيه هي لا فيلوزوفي اوبتيميست ولا لا فيلوزوفي اوبتيميزم كنسميوه. وهي اللي كينتقد عامه يعني هي اللب ديال الانتقاد في هذا الكتاب هذا. يعني عبر الكتاب كامل فولتير كينتقد لنا فلسفه التفاؤل او اللي كنسميوها لا فيلوزوفي l'optimisme. Alors نجيو. Candide écoutait attentivement et croyait énormément car il trouvait mademoiselle Cunégonde extrêmement belle. Quoiqu'il ne prit jamais la hardiesse de lui dire, il concluait qu'après le bonheur d'être né le baron de Tenderton-Trank, le second degré de bonheur était d'être mademoiselle Cunégonde, le troisième de la voir tous les jours et le quatrième d'entendre Maître Pangloss, le plus grand philosophe de la province et par conséquent de toute la terre. Alors غادي نشرح لكم هاد لو باراغراف هذا فوالا. الوغ هنا تيقولنا بلي كونديد كيتصنت يعني تتصنت بانتباه شديد اكروي انوسومون كيتصنت بانتباه شديد لبونغلوس ياك وكيتيقوا ببراءه. يعني كيتيق داكشي اللي داك الدروس ديالو داكشي تيقول. علاش قال لك car il trouvait حيت هو كيبان ليه بلي مادموزيل كونيغوند تتبان ليه بلي راهي رائعه الجمال extrêmement belle quoi qu'il ne prit jamais la hardiesse de lui dire. يعني واخا ما عندوش ما عمره ما كانت عنده الجرأة انه يقولها ليها. او يعني كيستنتج او فوالا تيستنتج انه après le bonheur d'être né baron de Tenderton-Trank, le second degré voilà بالنسبه ليه هو لو بروميير دوغري او الدرجه الاولى ديال السعاده هو انك تكون انت هو لو بارون ديال Tenderton-Trank. والدرجه الثانيه ديال لو بونور ديال السعاده الدرجه الثانيه في العالم يعني ديال السعاده هو هو انك تكون انت هو مادموزيل كونيغوند. le troisième يعني le troisième degré اللي هو الدرجة الثالثة اللي عنده هو في السعادة يعني في العالم c'est de la voir tous les jours. يعني أنك تقدر تشوف هذيك مادموزيل كونيغوند كل نهار. et الدرجة الرابعة ديال السعادة عنده كونديد هو أنك تصنت المسيو بونغلوس البروفيسور كون بونغلوس اللي وصفوه بلي انه لو بلو غران فيلوزوف دو لا بروفانس. هنا كاينه لي بيربول عاوتاني وصفوه بلي هو اكبر من اكبر الفلاسفه ديال العماله وبالتالي
حتى من أكبر فلاسفة يعني فوق الأرض. واحد الامبليفيكاسيون اللي عجيبة جدا. إذا هنا كاين كما قلت لكم كاين ليبربول. هنا غيبدا الحدث الثاني. يعني كملنا دابا الوصف. كملنا الوصف ديال لي بيرسوناج برينسيبو ولا الشخصيات الرئيسيه في النص اللي هما كما قلنا هما معرفتش متبعين معايا. عندنا كانديد، عندنا بونغلوس، عندنا مسيو لو بارون اي مدام لا بارون، عندنا بنتهم كونيغاند، وعندنا لور فيس بيان سور ما نذكرش سميتو، غير لو فيس ديال ولدهم اللي هو لو فيس دو بارون. بطبيعه الحال لي دو بيرسوناج برينسيبو اللي ذكرتهم اللي هما كانديد اي بونغلوس. الوغ دابا غادي نبداو، حيت ما تنساوش بلي هذاك العنوان اللي كنا قرينا في الاول كيتكون شقين. الشق الاول هو كيفاش كانديد كبر في هذاك لو شاتو، وتقريبا راه هضرنا يعني وصف لينا فولتير هذا الشق هذا، وصف لنا كيفاش داير الحياه في لو شاتو، كيفاش الناس اللي عايشين في لو شاتو كيفاش دايرين الى اخره. دابا الشق الثاني في العنوان كان هو، الا كتذكروا معايا، هو كيفاش غادي تطرد كانديد من هذا لو شاتو هذا. ودابا هنا حنا غادي نبداو في الشق الثاني من هذاك العنوان باش نتعرفوا عليه. غادي تسمحوا لي اخواني، انا عارفه باللي طولت عليكم، ولكن بغيت فرانشمون بغيت انا ندير لكم يعني بغيت نحيط بكاع الاحداث ديال هاد لانسيبيد هادي باش مبقاش فيها مشكل. Alors un jour, Cunégonde, en se promenant auprès du château, dans le petit bois qu'on appelait parc, vit entre des broussailles, le docteur Pangloss qui donnait une leçon de physique expérimentale à la femme de chambre de sa mère. Petite brune, très jolie et très docile. Alors un jour, واحد النهار كينوغوند كانت كدور auprès du château، يعني داخل عبر هذا القصر، dans le petit bois، في واحد البلاصه اللي كيسموها لو بتي بوا اللي كيسموها لو بارك. اشنو شافت اونتر لي شافت مسيو لو ولا لو دكتور بونغلوس، شافتو كان كيعطي واحد الدرس ديال الفيزيك اولا ديال علوم تجريبيه، ولا اللي بغيتو تسميوها فيزيك اكسبيريمونتال، يعني فيزيك تجريبي الا بغينا نقولوا، يعني بغينا نترجموا ترجمه حرفيه. كان كيعطي واحد الدرس ديال هذا لواحد لا فام دو شامبر، يعني فام دو ميناج ديال دو سا مير، داكوغ، ديال مو، داكوغ. بتيت برون هنا تيقول لنا هاد لا فام دو شامبر، قال لك هي واحد لا بتيت برون يعني سمراء بشاديه سميمره. بتيت برون تري جولي تري دوسيل، يعني واحد لا بتيت برون سمراء زوينه بزاف و تري دوسيل. من تنقولوا بون دوسيل، من تنقول شي واحد دوسيل تنقصدوا به شي واحد اللي متعطش للمعرفه، داكوغ. Alors comme mademoiselle Cunégonde avait beaucoup de disposition pour les sciences, elle observa sans souffler. يعني حيت mademoiselle Cunégonde كان عندها واحد الشغف اولا كان عندها واحد الاهتمام حتى هي بالعلوم الى اخره، بقات كتشوف بلا ما تنفس، يعني بقات كتشوف في صمت. sans souffler les expériences réitérées dont elle fut témoin. Il vit clairement la raison suffisante du docteur, les effets et les causes, et s'en retourna tout agité, toute pensive, toute remplie du désir d'être savante, sugeant qu'elle pourrait bien être la raison suffisante du jeune Candide qui pouvait aussi être la sienne. يعني بقات كتشوف لينا في هذاك هذا، يعني بقات وهي كانت كتصنت بكل شغف وبكل هذا. هنا غادي توقع واحد لاسين ما بين كانديد و كونيغوند، حيت بالنسبه لي كما قال لنا هنايا بالنسبه لي كانت لا ريزون سوفيزونت دو جون كانديد، يعني كانت واحد سا ريزون دو فيفر، يعني كانت كونيغوند كانت هي
الحقيقة اللي اولا هي يعني السبب علاش كيعيش كونديد الا بغينا نقولوا. الوغ il rencontre يعني في هاد الوقت بالضبط اشنو قال فوالا il rencontra Candide en revenant au château et Roger في هاد اللحظة ولا وهي كانت كتصنت لهداك الدكتور بونغلس اتسيتيرا. اشنو وقع؟ تلاقات وهي راجعة للشاتو، تلاقات بشكون؟ بكونديد. كونديد روجي. alors قال لك il rencontra Candide en revenant au château et rougit يعني وهي راجعة للشاتو، يعني حيت قلنا كانت كدور في هذاك لو بارك وهي راجعة للشاتو تلاقات بشكون؟ بكونديد اي روجي، تلاقات بيه وحمارت ولا حمرا. كونديد روجي وسي تا هو حمار ولا حمر. il lui dit bonjour d'une voix entrecoupée يعني قالت ليه بونجور بواحد الصوت اللي هو يعني مضطرب ولا كيتقطع. et Candide lui parla يعني مرتبك بواحد الصوت اللي هو مرتبك. et Candide lui parla sans savoir ce qu'il disait. كونديد تا هو هضر معاه ولكن ما كانش عارف شنو تيقول. le lendemain الغد ليه après le dîner من بعد العشاء comme on sortait de table كيف يعني من بعد ما خرجوا من الطابله ديال العشاء Cunégonde et Candide se trouvèrent derrière un paravent. يعني من بعد العشاء تلاقاو وراء واحد نقول لكم باغافون، نقدر نقول لكم حيط ولا حاجز حيط. كونيغوند يعني كونيغوند في هذه اللحظه فاش تلاقات كونديد وراء هذاك لو باغافون كونيغوند طيحات لو موشوار ديالها ليسا طومبي سون موشوار يعني طيحات هذاك لو موشوار ديالها. كونديد يمكن لكم تيماجينيو هاد لاسين كيف ما تنشوفوا في الافلام. كونديد لو راماسا يعني كونديد مشى خدا لها هذاك لو موشوار جمعو من الارض. et lui prit innocemment la main. le jeune homme تصنتو يعني خدا هذاك المشوار il lui prit وخدا لها يديها بكل براءة. Le jeune homme baisa innocemment la main de la jeune demoiselle avec une vivacité يعني خدا لها يديها وباسها لها بكل حياة vivacité يعني بكل حياة وبكل حيوية نبغي نقولوا وبكل حساسية يعني sensibilité une grâce toute particulière يعني بواحد الجمالية واحد الرقة يعني خاصة جدا. هنا كاين واحد هذا اللي واحد لاسين ولا واحد المشهد اللي هو خاص ورومانسي جدا. لور بوش سو رونكونطري يعني الفم سيلتقي مع الفم. لا اسمحوا لي على هذا الشرح ولكن كنحاول باش نشرح بشكل اللي هو هذا يعني واضح باش ما يبقاش واحد هذا باش يكون واضح جدا. اعتذر. alors قلنا لور بوش سو رونكونطر لي يو سونفلامير يعني العينين ديالهم بحال نقولوا شعلوا وفيهم واحد البريق. لور جونو ترومبلير وهنا هاد لي فيرب هادو اللي شفنا رونكونتير سونفلامير ترومبلير هادو دي فيرب اللي هما في لو باسي سامبل. alors لي جونو ترومبلير لي جونو ديالهم ولا رجليهم كانوا كيترعدوا. لور مان سيغارير ويديهم حتى هما فوالا. alors هنا في هاد اللحظه هادي Monsieur le baron de Tenderton-Trank passa auprès du paravent. في هاد اللحظة بالضبط داز مسيو لو بارون حدا هذاك لو بارافون حدا داك الحيط الا بغينا نقولوا نسميوه حيط. اي فويون سيت كوز سيت افي وشاف هاد السبب والنتيجة. هنا كاين واحد السخرية ديال بطبيعة الحال فولتير جاب لنا واحد من دوك المبادئ ديال بونغلوس باش يكريتيكوم هنا يعني هنايا بونغلوس بلوتو مسيو لو بارون حضر وشاف بعينيه لا كوز اي ليفي يعني شاف السبب والنتيجه. شاسا اشنو دار في هذه اللحظه هذه ما ترددش شافهم شاف هاد لا كوز وهاد ليفي شاف السبب والنتيجه يعني شاف هاد المشهد قدامه. اشنو دار؟ شاسا كونديد دو شاتو ا غران كو دو بيي دون لو ديريير يعني اشنو دار ليه مشى طردو بكل بساطه طردو افيك بواحد يعني واحد دقه يعني عطا واحد الطابع نقولوا حنايا عطا واحد الطابع كبير ان كو دو بي يعني عطا واحد الطابع من اللور ديالو وطردو من القصر. كونيغوند سيفانوي كانت كتتألم وكانت il fut
Il fut souffleté par Madame la baronne dès qu'il fut revenu à elle-même. يعني حتى مدام لا بارون حتى هي صرفقاتها وخاصمت عليها إلى آخره. Et tout fut consterné dans le plus beau et le plus agréable des châteaux possibles. يعني هادشي كامل اللي شفناه راه داز في هذاك القصر اللي كيقول عليه بونغلوس بلي هو احسن القصور واحسن الاماكن على وجه الارض. كنتمنى تكون يعني هاد لا فيديو واضحه بالنسبه لكم. الا عندكم اي اسئله يعني بغيتو، حيت هذه ما تنساوش هذه لا فيديو الاولى بغيت نحطها كتجريب، بغيت نشوف واش كاين تفاعل. شو الا عندكم شي ملاحظات غير تفادوا التجريح الله يرحم الوالدين، حيت هذا يعني ما عنديش شي مبتغى ولا شي حاجه من هذا الفيديو، فقط انا بغيت غير ندير عندي وقت، عندي شويه الفراغ وبغيت ندير فيه شي حاجه. قلت انا بلاتي ندير شي حاجه اللي تنفع الناس، اللي تنفعك. عرفت الناس كيبريباريو لي باك ديالهم الى اخره. الله يوفقكم كاملين. الى عندكم اي اسئله، اي ملاحظات، اي اقتراحات، اقترحوا عليا. عندكم دروس صعاب عليكم بغيتو نشرحهم لكم، مرحبا. بغيتو نهضر معكم جوست اون فرونسي،